عقدت لجنة الانتخابات المركزية الانتخابات المحلية 2021 على مرحلتين، متوجة 7 شهور من العمل الدؤوب لإتمام العملية الانتخابية وفق قانون الانتخابات ومعايير النزاهة والشفافية، مع الالتزام بالبروتوكول الصحي للوقاية من فيروس كورونا. جرى الاقتراع في المرحلة الأولى من الانتخابات المحلية في 11 من كانون أول 2021، وسبق هذا اليوم نحو 3 أشهر من الإعداد والتحضير. بدأت العملية الانتخابية بمرحلة تسجيل الناخبين، حيث فتحت اللجنة مراكز تسجيل واستقبال طلبات اعتراض في 376 هيئة محلية بالضفة الغربية مشمولة بالعملية الانتخابية، إلى جانب إتاحة التسجيل الإلكتروني عن بعد. وبحسب سجل الناخبين النهائي، فقد بلغ عدد الناخبين المؤهلين للاقتراع في هذه المرحلة أكثر من 700 ألف ناخب وناخبة. فتح باب الترشح للمرحلة الأولى من الانتخابات المحلية لمدة 10 أيام، وفي ختامها وبعد إتاحة المجال للاعتراض على المرشحين، أصبح كشف القوائم والمرشحين نهائياً، وعليه جرى الاقتراع في 154 هيئة محلية ترشحت فيها 573 قائمة انتخابية تضم قرابة 5000 مرشح، ربعهم من الإناث. وفي 162 هيئة محلية ترشحت قائمة واحدة مكتملة، ما يعني فوزها بالتزكية، وفي 60 هيئة محلية أخرى لم تترشح قوائم مكتملة. انطلقت في 27 من تشرين الثاني فترة الدعاية الانتخابية، وانتهت قبل 24 ساعة من بدء الاقتراع. راقبت اللجنة خلال هذه الفترة التزام القوائم والمرشحين ووسائل الإعلام بضوابط ممارسة الدعاية المحددة بالقانون. الساعة 7 من صباح يوم السبت 11/12/2021 بدأ الاقتراع، واستمر حتى 7 مساءً، وشارك في التصويت نحو 66% من أصحاب حق الاقتراع بحضور وكلاء القوائم الانتخابية ومئات الصحفيين والمراقبين المحليين والدوليين. جرى الاقتراع في المرحلة الثانية من الانتخابات المحلية في 26 من آذار 2022، وذلك في 50 هيئة محلية من أصل 100 وهيئتين محليتين بالضفة الغربية مشمولة بالانتخابات، بعد تعذر إجراء الانتخابات المحلية في قطاع غزة. لتسجيل الناخبين فتحت اللجنة مراكز في كافة الهيئات المشمولة، واستقبلت فيها أيضاً طلبات الاعتراض، ونتج عن هذه العملية تحديد عدد المواطنين المؤهلين للاقتراع، والبالغ 787 ألف مواطن ومواطنة. في 8 من شباط 2022 بدأت مرحلة الترشح، واستمرت 10 أيام، وتبعها نشر كشف المرشحين الأولي قبل أن يصبح نهائياً. ترشحت 235 قائمة انتخابية في 50 هيئة محلية، بلغ عدد مرشحيها نحو 2300، 27% منهم مرشحات إناث. كما ترشحت قائمة واحدة مكتملة في 23 هيئة محلية سيعلن عن فوزها بالتزكية، وفي 29 هيئة أخرى لم تترشح أي قائمة انتخابية مكتملة. خلال فترة الدعاية الانتخابية أدت اللجنة عملها بمراقبة التزام الشركاء جميعاً بالضوابط القانونية. على مدار يوم الاقتراع توجه أكثر من 53% من أصحاب حق التصويت إلى مراكز الاقتراع لاختيار ممثليهم بالمجالس البلدية بحضور ومتابعة مئات الوكلاء والمراقبين المحليين والدوليين والصحفيين المعتمدين.
نفذت لجنة الانتخابات المركزية حملة توعية هدفت إلى تثقيف الجمهور بإجراءات كل واحدة من مراحل العملية الانتخابية وتعريفهم بحقوقهم، إلى جانب تحفيزهم على المشاركة بالانتخابات كمرشحين وناخبين. كما ركزت حملة التوعية على فئات النساء والشباب وذوي الإعاقة. استخدمت اللجنة في حملة التوعية مختلف الأدوات المتاحة لمخاطبة الجمهور، فعقدت من خلال مكاتبها بمختلف المحافظات لقاءات وورش عمل، إلى جانب اللقاءات الفردية مع المواطنين ضمن حملة التوعية الميدانية في كافة المدن والقرى والبلدات، والتي وزعت فيها مئات آلاف المطبوعات التوعوية التي راعت حق الأشخاص ذوي الإعاقة في المعرفة. وتضمنت حملات التوعية نشر لوحات إعلانية تستهدف جمهور المواطنين والناخبين، وبث نشرات توعية من خلال الإذاعات والتلفزيونات المحلية. كما وظفت في حملة التوعية أيضاً مواقع التواصل الاجتماعي لمخاطبة جمهور الشباب عبر منصات فيسبوك وإنستغرام ويوتيوب وتويتر وتيليجرام. يضاف إلى ذلك بث مختلف إنتاجات حملة التوعية من خلال وسائل الإعلام الرسمية. نجحت عملية الانتخابات بشكل مميز، وبالتالي لازم نكون مبسوطين إنه هاي العملية هي كانت جيدة وصارت بسلاسة.